و la capacité السنة الاولى نديروا حوالي 60,000 سيارة في السنة الاولى، ومن بعد progressif. بالنسبة لاول موديل اللي راه خرج اليوم تيكسون، نقدروا نعرفوا الثمن تاعها؟ الثمن تاعها رخيص على السوق، حاليا على السوق اللي كان حوالي 30% ناقصه على السيارة المستورده 30%. ووقتاش ان شاء الله راح نشوفوا سيارات؟ الاسبوع الجاي ان شاء الله. تكون في السوق ان شاء الله. 10 ايام تكون في السوق ان شاء الله. و la capacité السنة الاولى نديروا حوالي 60,000 سيارة في السنة الاولى، ومن بعد progressif. بالنسبة لاول موديل اللي راه خرج اليوم تيكسون، نقدروا نعرفوا الثمن تاعها؟ الثمن تاعها رخيص على السوق، حاليا على السوق اللي كان حوالي 30% ناقصه على السيارة المستورده 30%. ووقتاش ان شاء الله راح نشوفوا سيارات؟ الاسبوع الجاي ان شاء الله. تكون في السوق ان شاء الله. 10 ايام تكون في السوق ان شاء الله.